هاي اليوم راس السنة والناس كلها عم تحتفل. وايش اعمل لهم يعني؟ لك يا زلمة انا بقول لك ما راح احتفل، ليش نروح نحتفل؟ هذا اليوم مو يوم، ليش نحتفل؟ يعني هالشيء ما بصير. خلي يوسف مبين عليه يحتفل. مرحبا يوسف. يلا يلا سلام، اهلين اهلين نادين. اسمع قال علي بدك تروح تحتفل صحيح؟ ايش بكون يا زلمة؟ كلكم بدكم تروحوا تحتفلوا، هذا اللي بدق لي مش نروح نسهر على راس السنة، وهذا اللي ايش في؟ ليش ما رح نروح نحتفل؟ فهموا نديم ليش نحن ما بنروح نحتفل؟ يعني نحن ما بنحتفل معهم بهذا اليوم لان هن بيحتفلوا بعيد ميلاد قال على اساس انه ابن الله، ونحن ما عندنا غير عيدين، عيد الاضحى وعيد الفطر. وقالوا اتخذ الرحمن. يا علي سنتنا ما بتبلش بعدين بارقامنا نفرح فيها، سنتنا بتبلش لما نرجع لربنا. امشوا معي نديم، نحن لازم نختم سنتنا هون بالدعاء ونبلش بالسنة الجديدة كمان هون. بعدين نحن بدل ما نحتفل بالسنة اللي راحت لازم نزعل لأنه عم تروح من عمرنا بالغربة، لازم ندعي الله يفرجها على بلادنا ونرجع على بلادنا بخير وسلامة. والله معكم حق، هلا وصلت الفكرة. كل عام ونحن لا علاقة لنا بعيدكم، كل عام وديننا الإسلام نعتز.